تلقى ولا تهتم. انضم لجيشنا الخرافي اللي يقال عنه فخم، يسيطر على هذا جيشنا يا عم. والاسياد اسطورة تتناقل على كل فم، باشتراكك تنضم وهذه اسهل وسيلة. قناة للصغار والكبار وتعتبر جميلة، تقدر تشترك في لحظة تراهي ما هي حيلة. اما بنشرك تراك تخليني انسان سعيد، افرح واقدم لك اشياء اكثر من جديد.